السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا جميعكم. هذا اسم بربري لندن. هذا بربري لندن. هذا طبعا نساي. هذا حلو واجد جميل ممتاز جدا. طبعا هذا تسوي هانيكول تنجري روز جاسمين فيولي سندل موسك فاصولي. هذا صوصي مخلوط. هذا حاجة تاني بعد موجود تاني. طب هذا حلو جميل حق النسوان. طب هذا 2006. هذا لانس. هذا مولد بعد مولد 2006. هذا ميد ان اسبين سنة. هذا ميد ان اسبين. هذا انتونا عجب حقي انا بسوي فيديو. هذا سوي لايك سوي كومنتس اند سوي شير. هذا بربري لندن. ما شاء الله ممتاز جدا حلو واجد. ريحة الجسمين ريحته حلو واجد. روز مع جسمين هذا موجود واجد حلو ممتاز. إذا عجب حقك أنا كلامك انتم سوي لايك سوي شير سوي كومنتس.